إذاعة سلطنة عمان تقدم ضفاف للكتابة. ضفاف للأمكنة. ضفاف للسفر. ضفاف للولع. ضفاف للكلمة. ضفاف. ضفاف يصحبكم معها صالح بن علي العامري. ضفاف تنفيذ المخرج سعود بن حمد السيابي. في ذكرى رحيل الشاعرة العراقية نازك الملائكة، في 20 يونيو من عام 2007 في القاهرة رحلت عن عالمنا الشاعرة العراقية نازك الملائكة. تعتبر قصيدتها الكوليرا إحدى القصائد الأولى في تاريخ ما يسمى بالشعر الحر في أدبنا العربي، كتبتها عام 1947. في ذكرى رحيلها نقرأ على وقع المطر للشاعرة نازك الملائكة: أمطري لا ترحمي طيفي في عمق الظلام، أمطري صبي علي السيل يا روح الغمام، لا تبالي أن تعيديني على الأرض حطام، وأحيليني إذا شئت جليدا أو رخام، تركي ريح المساء الممطر الداجي تجن، ودعي الأطيار تحت المطر القاسي تئن، أغرق الأشجار بالماء ولا يحزنك غصن، زمجري دوي فلن أشكو لن يأتيك لحن، أمطري فوقي كما شئت على وجه الحزين، لا تبالي جسدي الراعش في كف الدجون، أمطري سيلي على وجهي أو غشي عيوني، بللي ما شئت كفي وشعري وجبيني، أغرقي في ظلمة الليل القبور البالية، والطمي ما شئت أبواب القصور العالية، أمطري في الجبل النائي وفوق الهاوية، أطفئ النيران لا تبقي لحي باقية، آهي ما أرهبك الآن وقد ساد السكون، غير صوت الريح في الأعماق تدوي في جنون، لم تزل تهمي من الأمطار في الأرض عيون، لم يزل قلبي حزينا تحت أمواج الدجون، أيها الأمطار قد ناداك قلبي البشري، ذلك المغرق في الأشواق ذاك الشاعري، اغسليه أم ترى الحزن حماه الأبدي، إنه مثلك يا أمطار دفاق نقي، أبدا يسمع تحت الليل وقع القطرات، ساهما يحلم بالماضي وألغاز الممات، يسأل الأمطار ما أنت وما سر الحياة، وأنا في موجودي في مدمعي وشكاتي، أيها الأمطار ما ماضيك من أين نبعت، أبنة البحر أم السحب أم الأجواء أنت، أم ترى أدمع الموت الحزان قد عصرت، أم دموعي أنت يا أمطار في شدوي وصمتي، ما أنا ما أنت يا أمطار ما ذاك الخضم، أهو الواقع ما أسمع أم صوتك حلم، أي شيء حولنا ليل وعصار وغيم ورعود وبروق وفضاء مدلهم، أسفا لست سوى حلم على الأرض قصير، تدفن الأحزان أيامي ويلهو بي شعوري، لست إلا ذرة في لجة الدهر المغير، وغدا يا
يجرفني التيار والصمت مصيري، وغدا تدفعني الأرض سحابا للفضاء، ويذيب المطر الدفاق دمعي ودمائي. ما أنا إلا بقايا مطر ملء السماء، ترجع الريح إلى الأرض به ذات مساء. أمطري، دوي، غلبي ضجة أحزاني ويأسي، أغرقيني فلقد أغرقت في الآلام نفسي. ملئي كأسي أمطارا فقد أفرغت كأسي، واحجبي عني دجى أمسي فقد أبغضت أمسي. على وقع المطر قصيدة للشاعرة العراقية نازك الملائكة، والتي يمر ذكرى رحيلها في 20 يونيو من عام 2007. ضفاف ضفاف مع صالح العامري وسعود السيابي.